صباح الخير والعافية، صباح الطاقة والنشاط. خلصنا الريوق، طلعت أسقي الحديقة شوية، طلعت الحمامات شوية يسبحن بهالجو الحار. اليوم عجبني اسوي مندي دجاج وصلصة الدقوس، فيلا نبلش. حمست الدجاج، ضفت عليه بهارات الصحيحة، هيل، قرنفل، نمو بصرة وكبابة. بعد ما انحمس خليت عليه مبروش الجزر، خليت عليه البهارات اللي هي بهارات المندي، الكاري، سبع بهار، فلفل حار وبهارات الدجاج. بعدها خليت عليه شوية من صبغ اللوزينة حتى يعطي لون حلو ومرتب، حتى يطلع لونه يشهي. خليته ينحمس براحته، ضفت عليه مي، خليته ينسلق نص ساعة، بعدين طلعته وخليته بالبايركس ودخلته للفرن. خليت المي، مي الدجاج، خليت بيه التمن وخليته يستوي على راحته. وهسه نسوي الدقوس. اخذت طماطتين وقرن فلفل وسن ثوم وشوية ملح وفلفل اسود وعصرة ليمونة وخليتهم بمحضرات الطعام. بعدها لقيت التمن مستوي، حطيت عليه شوية زبدة وعفته يتهدر على راحته. بعدها طلعت الدجاج من الفرن، لقيته مستوي، وصبيت التمن وطلع كلش طيب. علينا وعليكم بألف عافية.